كل حدا فينا فكر بيوم من الأيام إنه يزور الكعبة. بهذا الفيديو رح أخدك معي خطوة بخطوة كيف وصلت مكة المكرمة، ورح أشرح لك شو لازم تعمل شو لازم ما تعمل حتى تكون عمرتك سلسة وغير متعبة بإذن الله. إذا مفكر بيوم من الأيام تزور الكعبة وما بتعرف من وين تبلش، فهذا الفيديو رح يفيدك. قسمت الرحلة لجزئين. الجزء الأول بيحكي عن المواصلات للحرم وبعض الملاحظات والنصايح، والجزء الثاني بيشرح عن أداء مناسك العمرة. إذا بعدك ما اشتركت بالقناة فبتمنى أنك تشترك. اشتراكك بيدعمني ويحفزني إني استمر بعمل فيديوهات فيها صورة حلوة ومعلومة مفيدة. أنا معاذ وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد من مكة المكرمة. أول شي عملته إني اغتسلت ولبست مناشف الأحرام. نويت العمرة وطلبت سيارة أجرة من أوبر. وهي نصيحتي الأولى إلك، لو رايح السعودية حمل أوبر. هذا التطبيق بيساعدك بموضوع المواصلات وأحسن بكتير من لبكة التكاسي، وفي بعض الأحيان حتى أسعاره أرخص. استخدامه جدا سهل. بعد ما تعمل حساب على التطبيق حط المكان اللي حابب تروح عليه، والتطبيق بيبدأ يبحث عن أقرب السيارات عليك ويعطيك خيارات متعددة. الأسعار بتختلف على حسب فئة السيارة وحجمها وأوقات الذروة. أنا كنت دائما اختار الأوبر إكس سيفر. بمعظم الأحيان كانت تجيني السيارة بحدود ال5 دقائق. السائقين بالمجمل كانوا أشخاص راقيين وسياراتهم حديثة ونظيفة. كنت متوجه لمحطة القطار بالسليمانية. كان في طريقتين لروح فيهم لمكة المكرمة من مدينة جدة. اخترت الطريقة الأسلس واللي هي السفر بالقطار، ومثل ما شايفين بالصورة هي سكة القطار، محملة على عواميد خرسانية عملاقة تقريبا على طول الخط اللي بيعبر مدينة جدة. وهون بلشت المحطة تبين أكتر. هي المحطة اللي افتتحت في 25 سبتمبر عام 2018، واللي هي جزء من مشروع ضخم أطلق عليه اسم قطار الحرمين السريع. هذا القطار اللي يعتبر أسرع قطار بالشرق الأوسط وشمال أفريقيا، بطول سكك 450 كيلومتر، بيربط بين مدينة مكة المكرمة والمدينة المنورة مرورا بمدينة جدة من خلال محطتين، واحدة منهم موجودة في المطار. المحطة مكونة من 4 أدوار. الدور الثالث فيه صالة المغادرة، أما الدور الرابع فهو عبارة عن صالة الوصول، والدور الأول والثاني فيهم محلات تجارية وخدمات بيع التذاكر. في عام 2019 تعرضت هي المحطة لحريق ضخم استمر لمدة يوم كامل، حول الأدوار الثاني والثالث والرابع لرماد. أدى هذا الحريق لإيقاف القطار، كون محطة السليمانية عبارة عن نقطة عبور في منتصف الخط بين مكة والمدينة المنورة. طلبنا فنجان قهوة من كوستا وقعدنا ننتظر لتفتح البوابات. كان في مقاعد للجلوس بكل مكان. قبل انطلاق القطار بثلث ساعة تقريبا تم فتح البوابة، وكان في موظفين للإرشاد والتشييك على التذاكر. كان باقي 7 دقائق للانطلاق. هذا الخط الأصفر للتنبيه بعدم التجاوز في حال كان القطار عم يتحرك. كان في موظفين على طول الخط للمراقبة. القطار كان بيتألف من 13 عربة، بيسع ل 417 راكب. كنت حاجز مقعدي بالمقصورة رقم 12. على كل مقطورة كان في رقم بيدلك أي مقصورة أنت حالياً.
في مآخذ لشحن الجوال من تايب سي وتايب A، وفي فيش كهرباء 220 فولت. بأثناء حركة القطار جانا شاب من موظفين المبيعات ببيع سناكات خفيفة ومشروبات. فيك تحاسب بالبطاقة وفيك تحاسب كاش. بلشت أراقب من الشباك، كان شعور رائع جدا إنك تلاقي هيك مشروع جبار بيخدم كتير مسافرين حجاج ومعتمرين، بيسهل عليهم عملية التنقل اللي كانت من قبل بتستهلك زمن وتعب كتير كبير. ما كان عندهم إلا اختيار واحد واللي هو استخدام الباصات. بالنسبة لحجز تذاكر القطار فالموضوع سهل وبسيط من خلال تطبيق قطار الحرمين السريع المتوفر لأجهزة الأندرويد والآيفون. حدد محطة الانطلاق ومحطة الوصول وتاريخ الرحلة. رح يعطيك أسعار متنوعة حسب الخدمة والوقت. فيك تحجز تذكرة بين جدة ومكة ب 23 ريال فقط، أي ما يعادل 6 يورو تقريباً. بشكل تلقائي رح يحجز لك التطبيق مقعد، لكن نصيحتي إلك إنه اختار المقعد على كيفك، لأن التطبيق بيحاول يملي المقصورات بالترتيب، وممكن تكون آخر مقصورة فاضية. بتحط معلوماتك وتفاصيل الدفع وبتوصلك رسالة على الجوال أو عن طريق البريد الإلكتروني فيها التذكرة الإلكترونية. وهون نحن عم نمر بمحاذاة بوابة مكة، واللي هي عبارة عن جسر مصمم على شكل مصحف. هي التحفة المعمارية عمرها حالياً قرابة 43 عام. وهون بلش القطار يخفف تدريجياً من سرعته، وظهرت على الشاشات عبارة المحطة التالية هي مكة المكرمة. بدأت أتبع الناس باتجاه المخرج. محطة مكة تقريباً متطابقة من ناحية التصميم مع محطة جدة. كل شي بهي المحطة كان نظيف وعم يلمع، من الأرضيات للأسقف للجدران، حرفياً كل شي كان مثل المرايا. بس تخرجوا من المحطة في عندكم خيارين لتوصلوا الحرم. الخيار الأول هو عبارة عن سيارة أجرة تقليدية، بصراحة ما أعرف كم الأسعار، لكن ممكن يصير فيها بعض الاستغلال لو الشخص ما عنده معرفة سابقة بالأسعار. أما الخيار الثاني فهو عبارة عن الحافلات المتواترة للحرم، وهذا مشروع خدمي آخر بيغطي مدينة مكة المكرمة بأكثر من 400 حافلة حديثة ومكيفة. تستغرق الرحلة من المحطة إلى الحرم حوالي 15 دقيقة بالباص. الطرقات اللي بتسلكها الباصات مخصصة فقط لحافلات النقل العام، وهذا بيجعل الوصول للحرم سلس جدا. سعر تذكرة الباص زهيد جدا، 4 ريال للمقطع الواحد، بما يعادل 8 ريالات للذهاب والعودة.
وهون بلشت تظهر الأبراج المحيطة بالحرم المكي. الشعور بالشوق والحنين عم يزداد مع كل متر الباص كان عم يمشي لقدام. بما أنك وصلت لهاللحظة معي فحابب أني أشكرك على المشاهدة. بتمنى أنك تدعمني بأنك تحط إعجاب على هذا الفيديو، وإذا ما كنت مشترك بالقناة فياليت تدخل تشترك وتشاهد الفيديوهات السابقة. دعمك بحفزني أني استمر بعمل فيديوهات فيها صورة حلوة ومعلومة مفيدة. إن شاء الله الفيديو القادم رح يكون عن كيفية أداء مناسك العمرة. أنا معاذ وأهلا وسهلا فيكم بالقناة.